بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أغلى وأحلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل لكم طبق اللوز ده اللي انتوا شايفينه. طبق اللوز ده اللي أنا عاملاه بإيديا، ما أقولكمش على جماله. كمان حطيت عليه شوية بليلة وهرست الشطة وحبة كمون على نص ليمونة على حبة كزبرة، حاجة كده على قرنين فلفل، حاجة كده وهم. طبق الفول ده ما كلفنيش اي حاجه. لا هحط له بقى لا عدس ولا جزر ولا فول مدشوش ولا اي حاجه من دي ولا كركم. اللون ده هتشوفوه هنحط له ايه. وهنحط له حاجه كمان عندنا في كل بيت هتخلي قوامه زي ما انتم شايفين كده، القوام التقيل الجميل ده، من غير ما هيكلفك اي حاجه. فول موفر هنشوفه هيتعمل ازاي باقل التكاليف. يلا بينا نشوفه هيتعمل بايه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا جايبه هنا كيلو فول بلدي. كيلو فول بلدي، بصي تلاقي الفوله عريضه شويه ومبططه وفاتحه. ومعايا ربع كيلو قمح اللي هو البليله، بيتعمل بليله، بس انا هنعمل البليله لوحديها والفول لوحده. اللي ما بيحبش البليله ما يعملهاش، يعني يعمل الفول لوحده. الفول طبعا بعد ما نقيته هو والبليله وغسلتهم كويس جدا، اكتر من يمكن 5 6 مرات علشان يطلع الاتربه اللي فيه. هنحط له ميه وهنسيبه حوالي 12 ساعه. ايوه 12 ساعه، مش اقل من كده. ممكن تزودي عن كده بس ما تقلليش عن 12 ساعه. هنا بعد 12 ساعه زي ما انت شايفه كده الفوله كبرت كده ونفشت وبقت ضعف حجمها. كمان هنجيب طماطمايه واحده. طماطمايه واحده هي دي اللي هنعمل بيها الفول، وعصير ليمونتين، مش اكتر ولا اقل من كده. مش هنضيف بقى لا عدس ولا فول مدشوش ولا رز ولا بابريكا ولا كركم ولا الحاجات دي كلها، وهيطلع جميل وموفر. كمان تقله هيطلع حلو جدا، وهتشوفوه هنضيف عليه ايه. حاجة واحدة في كل بيت هتخلي الفول عندك زي اللي بتشتريه من بره بالظبط. قوام الغيرة بتاعته تقيل ولونه في منتهى الروعة. زي ما انت شايفة كده انا حطيت العصير الليمون، حطيت مية سخنة، تحطي مية سخنة، وبشرت الطماطماية من غير القشر بتاعها وحطيتها ضفتها عليه. هنا بقى القمح بعد ما غسلته كويس جدا هنحطه في الحلة، هنحط له مية بس يا دوبك يستوي. انا مش عايزاه اكتر من كده، مش عايزه حتى فيه ميه، يعني عايزاه بليله بس عشان لما تحطيه على الفول ما يخفش منك. هنحطهم الاتنين على النار وهنسيبهم يجي ساعة كده ولا ساعة ونص ونشوف حصل لهم ايه. بعد ما سبتهم عليت النار كويس جدا وبعدين وطيتها وسبت الفول بقى لغاية ما استوى عندي. شايفين استوى ازاي؟ بس طبعا احنا الدرجة 100%، لا هنزود عليه مية وهنسيبه برضو على نار زي الشمعة. انا عايزة الكفر بتاعه يطرى كمان زي من جوه زي من بره. هنحط بقى على نار هاديه كده زي ما بقول لكم الشمعه بالظبط، وهنسيبه ساعتين كمان. هتبصي تلاقيه استوى معاكي، لونه في منتهى الروعه علشان اخد اللون من الطماطمايه. زي ما بقول لك ما حطيناش اي حاجه تاني، لا كركم ولا بابريكا ولا اي حاجه عشان يديله اللون الا الطماطمايه. طماطمايه ومعلقتين كده ليمون ومعلقتين زيت. هنا هتضيفي معلقتين زيت كده تلمع الفول وتديله طريان، كمان تحسي ان فيه طريان كده من جواه. بعد ما ضفنا معلقتين الزيت هنغطيه ونروح نشوف هنعمل ايه، نجهز ايه. انا هنا معايا نص كوبايه دقيق. ايوه نص كوبايه دقيق، مش نشا يا جماعه، لان النشا هيبوظ لك الدنيا. دقيق ومفيش بيت طبعا ما فيهوش دقيق. هتحطي له ميه وتدوبيه كويس جدا. وقبل ما تضيفيه كمان على الفول هنعمل ايه، هنصفيه. صفيه عشان لو في اي كلاكيع او اي حاجه تطلع. هتصفيه كويس وناخده بقى على الفول كده وهو على النار. هنضيفه على الفول وايديكي فيها المعلقه تقلبي على طول علشان ما يكلكعش جوه الفول بتاعك، تقلبيه كويس. وبعد ما تقلبيه برضو هتسيبيه على النار حوالي نص ساعه علشان الدقيق يستوي فيه، وتبصي تلاقي الغيره بتاعك او ميه الفول بقت تقيله زي ما انت عايزه، من غير بقى ما تضيفي عدس ولا تكلفي نفسك عدس وفول مدشوش وكلام من ده. هو شوية دقيق شايفين، وهيطلع طعمه في منتهى الجمال، في منتهى الروعة. انا سبته لما برد خالص زي ما انتم شايفين، كمان الكاميرا يعني ظلمة لونه احمر الجميل ده. كمان البليلة استوت، انا مش عايزة فيها مية علشان بضيفها للفول.
لو عايزين بقى تاكلوها حلوة مثلا بعد الفول لوحديها، طبعا هتضيفي لها لبن وسكر وكلام من ده، انما انا عاملاها عشان الفول، عشان كده عاملاها تقيلة. زي ما شايفين كده عمل لي حوالي 12 كيس حلوين، يعني يعمل الكيس يعمل طبقين حلوين جدا، وحوالي 8 اكياس بليلة كده طلع في منتهى الروعة. بعد كده رحت طلعت كمان طبق لوحده هنجهزه دلوقتي، كنت بجهزه للسحور. حطيت بقى البليله في النص، وحطيت هرست الشطه كده معلقه صغيره، وبعدين تحطي بقى ملحك وكمونك والفلفل اسود وكزبره. يا سلام لو معاكي فص توم كمان تخرطيه كده وتحطيه، بيدي طعم حلو قوي للفول. فص واحد مش اكتر ولا اقل. وبعدين كمان لو هتحطي طحينه، شويه طحينه كده تخففيهم وتحطيهم على الوش وعلى شويه زيت، حاجه كده في منتهى الروعه. يا سلام كمان لو عملتيه بالبيض والسمنه البلدي، حاجه تانية خالص وطعم تاني خالص. يا ريت تجربيه بطريقتي من غير ما تكلفي نفسك بالدقيق، والله طعمه في منتهى الروعه. لو عجب الفيديو ما تنسينيش في اللايك والشير لاصحابك عشان يشوفوه له اصدقائك، وما تنسيش تعملي الجرس للكل عشان يوصلك كل جديد. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، كانت معكم فاتجاز.